حاليا هذا ابو العلم راح يجي وننصب العلم على البيت اللي استحلته السرية الثالثة فوج الثالث. قواك الله ابو عباس البطل، بطل والله بطل ابو عباس. طلعت القوة، طلعت القوة. صحيح طلعت القوة. وهسه حاليا هاي القوة، هسه هاي قوة الامر وهاي القيادية، وان شاء الله ماكو شيء وانتهوا بعون الله. اما النصر اما الشهادة. راح يجيبون القوة الافواج. صحيح. بس احنا مركزنا هنا بهذا البيت حتى نسيطر على الدواعش، وذنيك بيوت الدواعش كلها قدامنا. صحيح. ذيك السيارة ذيك شلون تشوفها فاضل اليوم بالوحدة الظهر، ذيك السيارة، شوف ذيك السيارة مال الاصفر مالتها. بالوحدة الظهر راح نستهل المركز الحميره ان شاء الله داخل المدينة ان شاء الله. ان شاء الله. جهودك يا بطل، جهودك يا بطل، هاك يا بطل، جهود الجميع ان شاء الله. ان شاء الله ابو عباس، ان شاء الله. غاتر ابو عباس. بس اجلس عليها okay. لا وهذا اخونا علاوي ابو حسين السيد الامر، ذاك السيد الامر ان شاء الله بجهوده، بجهود رب العالمين وبجهوده راح نستحل الحميره بالكامل. جهودكم ان شاء الله يا ابطال. ان شاء الله، ان شاء الله بعون الله، ان شاء الله يخلي العلم العراقي يرفرف فوق ان شاء الله. سيد العزيز بجهودكم انتم الابطال، احنا بيكم نمشي بخططكم بعقلكم بفكركم، انتم خدمنا ان شاء الله. الله يحفظك سيدي العزيز، يسلمكم ويحفظكم ان شاء الله سيدي. الله يبارك فيك. حاليا احنا قوة احتياطية للجيش اللي موجود جاي يتقدم. هاي البيوت حاليا قدامنا بيوت الدواعش، وان شاء الله نرجعها لاهلها ويرجعون اهلها سالمين غانمين بعون الله تعالى. سيد السلام راح يجيب القوة هاي هنا باللواء قوة، ويدللون علينا اهل الرمادي الشرفاء. بس سيد البارحة اسمه البارحة جمعوا على شو اسمه على تلفت الشهيد باقي بالليل، وصارت مواجهات قوية بيها. هم هسه مثل عندهم ارباك في سوريا، كان ظل البارحة واحد كل الجهات، والقوة الجاية مال المغاوير الاتحادية. حاليا استحلينا، هاي هم كانوا هنا ومسوين هاي النقاط ومكملينها. والله نبهذلهم، والله نبهذلهم ونطيح حظهم وما بقى بيهم. واليوم طابين عليهم ان شاء الله تحرير الرمادي هاليومين، تحرير الرمادي بالكامل، يعني ماكو اي ارهابي او اي داعشي. اي مرتزقة بعد ماكو، هم والوياهم وكلهم اليوم ينسحقون. ايه. هوي. وهذا نبيل اخونا، والنعم منك. شو تقول اليوم؟ ان شاء الله تحرير الرمادي. وش تقول لاهل الرمادي النازحين؟ ان شاء الله متقدمة، وان شاء الله احنا وراهم. اليوم نعلق العلم العراقي حاليا بالمحافظة ان شاء الله. ان شاء الله التسهيل من الله واهل البيت. التقى باخونا قنيفل من اهالي محافظة بابل. حاليا هذا اخونا كان عندي علقناه بهذا البيت دليل للطيار بان احنا استحلينا هذا البيت، وبجهود الابطال الطيبين فوج الثالث وبزود امر فوج البطل. اشتباك صار، اشتباك صار، اشتباك صور لنا الاشتباك. صار لنا الاشتباك. لا ترمي، لا ترمي منه، لا ترمي منه. لا لا سيد عمر. هسه حاليا صار اشتباك ويا جماعتنا الثانية. والله.